مرحبا للاخوات والاخوان من برنامج The Voice على MBC 1. انا اسمي ميرا عوض وانا مغني ملحنة من قرية الرامة بالجليل. قرية الرامة هي مسقط رأس الشاعر الفلسطيني الراحل سميح القاسم، وهي أيضا بجوار قرية مجد الكروم حيث نشأ وترعرع النجم الساطع هيثم خلايلي. حبيت أسمعكم شغلي. ماشي على أوتار مشدودة، إيدي على كن أقرب مما تتوقع للصوت الذي تحبه مع The Voice. ممكن نسمع كمان شغلة؟ ماشي على أوتار مشدودة. ممكن كمان مرة طبعا. ماشي على أوتار مألوف؟ طبعا مألوف، هاي أنا وهي أغنيتي بهلوان اللي صارلكم عم تستعملوها شهرين على البرومو تبع البرنامج. المزبوط إنه بالأول زعلت عليكم، قلت كيف ممكن إنه برنامج The Voice، البرنامج اللي بحب الموسيقى والموسيقيين، إنه يستعمل أغنية بدون إذن. بعد كل هالمعرفة مش حلوة هيك يعني تعملوا فيي، ليش؟ The Voice مش منيح منكم، مش منيحة. بس بعدين قلت لا يا ميرا، هن أكيد جربوا يتصلوا فيكي وأنت ما رديتيش على التلفون، ولهذا أنا قاعدة مع التلفونات حد الكمبيوتر وعم بستنى منكم تتصلوا فيي. الموقع تبعي موجود هون وممكن تتصلوا فيي عن طريقه. عم بستنى، طولوش علي. بيشتغل هذا؟ فيش خط. طيب بعدين؟ ماشي على أوتار مشدودة.